بيزعجك؟ لأنه محبينك بحبوا يتابعوا دايما أخبارك، إنه يطلعوا شائعات عن قلب عم بدق لبيسان، أي نجاح بتعمليه مع حدا معين مثل فؤاد جنيد بيقولوا علاقة حب كرمال هيك خطية هالقد نجحت. هلا هالشي مو بس معي بيصير صراحة، مع الكل، يعني مع كل مشهور أو مشهورة بيصير معهم هذا الشيء، إنه بصير العالم تربطهم وهيك. بس إنه في ناس بتحضرني مراهقين وفي ناس بتحضرني كبار وواعيين. فالمراهقين بحس بيعيشوا معي حياتي، بيشوفوا وين عم روح وعم اجي، فبيتأثروا. كمان حددوا أمتين تاريخ الخطبة؟ والله ما عن جد، والله أول مرة بعرف. ما في هيك شيء، لا. هل هيدا الأمر الشائعات اللي طلعت خلتك تفكري يمكن ما لازم نرجع نعمل أعمال مشتركة كتيرة حتى ما يتثبت علينا هذا الأمر؟ شوفي أنا ما بفكر بهالطريقة، لا بالعكس، أنا بعرف حالي وجمهوري بيعرفني، بس العالم بتحب الأكشن، يعني الأكشن لازم يكون موجود. بس أنا لا، يعني ما بنزع شيء أنا عم بعمله مشان هذا الشيء، بس إنه عم قول لهم هلا إنه ما في شيء من هذا الشيء. هل فارس الأحلام صرتي حاطتي له أنت صورة معينة مختلفة عن اللي كنت حاطتيها قبل من سنة أو سنتين؟ شوفي بدك الصراحة أنا مو حاطة ولا شيء، يعني أنا خلص هلا حياتي رح أمشيها هيك وعيشها وكل شيء على الله، يعني مو حاطة شيء. هل صرت